Bonjour mes chers élèves, les premières vacances en maths. Alors, نتمنى انكم تكونوا بخير. نكملوا لا بارتي 6 ديال الدرس ديال لي ليميت، على اساس راكم ساليناه في الاقسام بالنسبه لي جروب ا اي بي. غير باش نعاودوا نديروا غابيل باش يبقى عندي بيان سور واحد كيما عرفتوا. انا كنحاول نقلب على واحد لونجسترومون تكون كامله، ما يمكنش نقص شي بارتي على باش نصيفط لكم بيان سور لي بارتي ديال الديريفابيليتي. وانا كنساين اليوم في لي مايل ديالي راه وصلوني لي نورمالمون دونك لي ريبونس ديالكم ديال دوفوار ليبر باش نعطيكم واحد الرابور عليه، باش نديروا ليه بيان سور حتى هو الكوريجي ا ديستانس، وممكن اننا نناقشوه بيان سور في القسم باش نوقفوا على الاخطاء اللي درنا واللي ما نعاودوش، باش كنا نستافدوا منهم، لان هذه هي الطريقه ديال التعلم. يعني باش ممكننا اننا ما نرتكبوهمش في الامتحان، لان انا اي واحد ما كيديرش دوفوار ليبر انا كنعتبر الخدمه ديالو ناقصه، لان دوفوار ليبر وخصو يكون بطبيعه الحال دوفوار ليبر، يعني يكون فيه لو نومبر ديال لي زيكزارسيس اللي غيديروا في الامتحان، ويكون تقريبا نفس الباغيين ونفس لي زيكزارسيس. غير بيان سور الكونتوني ديال لي زيكزارسيس اللي كيتبدل، يعني كيتبدل واحد 50 60%. يعني لو كونتوني ديال ليكزارسيس ماشي مهمه نيت، مي نورمالمون التلميذ تعرف بعدا فكره على ان الاستاذ ديالو شنو هما الحوايج اللي غيختبروا، باش يمشي يوجد الامتحان. هذا بعدا كنعتبروا انا شي حاجه اللي هي زوينه وتعلمناها بيان سور ملي كنا كنقراو باش نوليو اساتذه. بالنسبه بقينا في الجي اللي هي ليميت دي فونكسيون. بيان سور هنايا غادي نهضروا على فونكسيون بولينوميال et rationnel. Alors, alors propriété. Alors, soit P et Q de fonction polynôme et A un nombre réel. Alors, si A, x à la puissance n, et b de x à la puissance m, sont deux termes, ils sont respectifs. Les termes, donc les termes de plus haut degré de P et Q. Bien sûr, هاد القاعده الاخوه اللي غادي نديروها غادي نعطيكم البروف ديالها، لان البروف ديالها هي اللي مهمه. انا كتبان لي هاد القاعده ماشي شي حاجه، مي البروف ديالها هي اللي امبورطون في. الوغ بالنسبه لهاد البروبريتي اللي غنخدموا بها دابا، نورمالمون كتبقى الديمونستراسيون ديالها هي اللي امبورطون. تنهضر على الوغ بالنسبه ليميت d'un fonction polynôme en un point, donc c'est l'image ديال هذا البوان. وبالنسبه ليميت d'un fonction rationnelle حتى هي c'est l'image ديال هذا البوان. وبيان سور كيما شفنا في الكور شحال عندنا من حاله هنايا، دونك غادي ندير واحد الغومارك عليها. اذا في هذه الحاله عندنا بيان سور ثلاثه الحالات، هي غتقدر تعطينا 0 على 0 دونك ستان فورم انديتيرميني، هي غادي تقدر تعطينا نومبر على نومبر دونك كتبقى نومبر على، يعني تقدر تعطيك 5 على 7 5 على 7 سعداتك. اون بليس هذه ما عمرك تلقى بعدا في لي زيكزارسيس وفي لي سيري وفي لي كونترول. والحاله الاخرى هي كتعطينا نومبر على 0 اللي هي لانفيني. الوغ في هذيك الحاله بيان سور خصنا نديسكوتيو ليميت سويفونت ا دروات و ا غوش ديال هذيك لو بوين. دونك هذه بعدا ما تنتظرش ان بعدا اصلا تكون عندك هذيك الحاله كما قلنا ديال نومبر على نومبر. اذا بالنسبه لليميت دو فونكسيون بولينوم اون بلس لانفيني خصنا نديروا البروف ديال هذه، لان البروف هي اللي كتنفعنا في دونك لي كا نون ايزويال، دونك هي الليميت ديال اكبر اس، يعني بلي هو دوغري. لا ميم شوز في موال لانفيني.
دونك هي الليميت ديال اكبر اس. وبالنسبه ليميت بلوس لانفيني ديال بي دو اكس، حتى هذه خصنا نشوفوا البروف ديالها. دونك هي الليميت ديال بلو هوت دوغري ديال نيميراتور ديفيزي، تنقولوا ديفيزي يعني خصك دير ديفيزيون عاد تحسب الليميت. دونك كاين اللي كيدير تيخليها غير هكا وتيبدا يعوض، بيان سور غتجيه لانفيني على لانفيني. لا ميم شوز بالنسبه في موال لانفيني. دونك هي لا ديفيزيون يعني الليميت ديال ديفيزيون ديال بلو هوت دوغري ديال نيميراتور على دينوميناتور. تري بيان. الوغ هنايا غادي نديرو دو زيكزامبل وغادي نديرو البروف ديالهم، لان البروف ديالهم هي كلشي. اذا مثلا عندنا هادي على اكس موان زان، الوغ سي لا ليميت ديال بلو هوت دوغري اللي هي ممكن انك دير بلو هوت دوغري ولا البي جي سي دي، يعني اكبر، يعني البي جي سي دي ديال البسط والمقام اللي هو اكس. دونك هنا غتبقى لنا او كاري هنا اكس وواحد على اكس، ولتحت تتأمل باكس غتجيك واحد ناقص واحد على اكس، حيد هادي على هادي هي اكس وكاري بلس اكس واحد على اكس على ان موان واحد على اكس. دونك ليميت ديال هادي سي بلس لانفيني. دونك علاش بلس لانفيني؟ حيت عندنا الليميت ديال واحد على اكس بيان سور هي زيرو، والليميت ديال اكس او كاري هي الليميت ديال اكس اللي هي دو ليميت سون اوزوال هي بلس انفيني. مي بزاف فيكم تيقولوا لي استاذ علاش كتخدم بالبروف؟ حيت هذه البروف ديالها هذه ميثود 1، هذه الميثود 1 حنا اتفقنا عليها في القسم ان هذه هي البروف. مي الا بغينا نجاوبو نيشان غنديرو. ولكن بزاف ديال التلاميذ كما قلت لكم اصدقائي انكم ما خصكمش تعلموا هذا الميثود. هذا الميثود مزيانه في هذه الحاله، فهمتي؟ هذه الحاله اكبر اس على اكبر اس مزيانه في هذا لوكا. ولكن كما شفتوا حتى في السيري، يعني الا شفت دابا مثلا هذوك لي سون ليميت اللي عطيتكم في الكور، نورمالمون الا قلبتوا دابا مزيان فيهم غتلقاو على ان كاين دي ليميت اللي ما فيهمش بولينوم على بولينوم. اذا هذيك في هذيك دونك في هذيك لوكا شنو غنديروا؟ اذا التلميذ خصك ديما تعطيه شي طريقه اللي خدامه ديما، وماشي خدامه غير هذا العام. راه حتى التلاميذ ديال التلاميذ اللي عندي في التيرمينال قالوا لي استاذ هادشي اللي صيفطتي للتلاميذ راه يستافدوا منه من بعد، لان نورمالمون دابا عندهم في لو كور عندهم لي فونكسيون راسيونيل اي راسيونيل، يعني لي فونكسيون راسيونيل ولا غير راسيونيل ديال اللوغاريتم وديال ليكسبونونسيال، اوني بوزوان ديتيليزي هاد لا ميثود. يعني كتبقى هاد لا ميثود هي اللي مستعمله. يعني لا الميثود الاخرى اللي قلت لكم ديال ايزيوال ما خداماش. دونك انا نوريكم الدليل والبرهان دابا نيت. اذا مثلا هادي بيان سور راه النيميرو ديالها 52، يعني في لي ليميت راكم عارفين هذيك السيري افيكاس في الخدمه. حتى الارقام ديالها يعني نورمالمون جي ريديجي هذوك الارقام باش يكونوا نورمالمون باينين لينا. اذا مثلا هذه ما يمكنلكش ولدي دير بلي هوت دوغري على بلو، حيت اصلا هذه ماشي بولينوم وهذه ماشي بولينوم. لان الديفينيسيون ديال لي بولينوم خص يكون ليكسبوزون سي ان نومبر ناتوريل اونتي ناتوريل. هذه راه ليكسبوزون ديالها سي ان دومي، واصلا نتوما باقي ما قريتوش ان الغاسين كيتحول سو فورم دان اكسبوزون ايغاسيونيل وبالتالي غاسيونيل، وبالتالي هذه القضيه ما خداماش. يعني هنا القاعده ديال بلي هوت دوغري ما خداماش. اذا شنو كيبقى هو اننا كنفاكتوريزيو باش كنفاكتوريزيو بالبلي هوت دوغري، يعني كنفاكتوريزيو بالبي جي سي دي ديال البسط والمقام اللي هو غاسين دو اكس. اذا انت هنا غنفاكتوريزي يبقى غاسين دو اكس موان 3 2 سور غاسين دو اكس. حيد هادي مع هادي، اذا كتبقى غاسين دو اكس موان 3 2 سور غاسين دو اكس على 1 موان غاسين دو اكس صافي. دونك هادي زيرو وهادي زيرو كتبقى بلوس لانفيني كار ليميت ديال غاسين دو اكس سي بلوس لانفيني اي ليميت ديال واحد على غاسين دو اكس سي زيرو. داكوغ؟ هادي بعدا خدامه ديما في لي كا اللي هما
تيكونوا عندنا بيان سور اللي هما نون اوزويال. الوغ غتقول لنا مثلا استاذ عطينا عاوتاني شي نموذج اخر، مثلا 68 اللي شفتو فيها هذه كنا شفنا في القسم اننا كنديروا لا فيريفيكاسيون بوغ ديسيدي دو فاكتوريزي او بيان فاكتوريزاسيون بلوس. اذا الا درتي لي فيريفيكاسيون هنايا في البسط غتجيك اصلا ديفيرون ديال زيرو، ولكن ماشي مشكل يعطينا في البسط زيرو، لان المهم المشكل هو يعطينا زيرو في المقام. اما في الفيريفيكاسيون سون بروبليم. دونك هنايا غادي نفاكتوريزيو ب x au carré 3 1 sur x au carré moins x moins 1. كاين اللي فيكم استاذ باش عرفتيها فورم ديرها بيان باينه، ماشي غير بلوس لانفيني، هضره بلوس لانفيني موا لانفيني في النيميراتور وفي كلش. الوغ هنايا غتولي عندي لا فالور ابسولو، دونك 3 1 sur x au carré moins x moins 1 على x plus 1. donc puisque x il est positif, donc la valeur absolue donc c'est égal lui-même. هنا نفاكتوريزيو باش بإكس لأنه هو الفاكتور كومان ما بين البسط والمقام. إذا كيما كتشوفوا معايا حتى في البسط غنعمل بإكس موان 1. ألوغ غنحيدو إكس مع إكس، سامبليفيي موان 1. ألوغ 0 0 0 donc كتبقى racine de 3 moins 1 car limite de 1 على x à la puissance 1 c'est 0. كاين شي جوستيفيكاسيون واحده اخرى؟ لا ما كايناش. صافي دونك هذيك غادي نحيدها. donc avec n un nombre entier naturel non nul. اذا هذه فيما يخص نورمالمون اللي درنا الجاي. بقات لنا لا بارتي ديال لي ليميت ديال لي فونكسيون راسيونيل. اذا ك alors limite de racine de u, alors soit donc propriété واحد, alors soit u, donc soit u une fonction définie. alors fin définie فواحد l'intervalle اللي هو se forme a plus l'infini tel que a appartient à r et u de x il est positif في هذا l'intervalle. donc هذا الشرط الاول. alors هنا عندنا جوج ديال القواعد. سي donc si la limite ديال u de x égale à L et L bien sûr c'est comme positif, alors limite de racine de E de X c'est racine de L. alors le cas الثانية c'est la limite de E de X égale à plus l'infini, alors limite de racine de E de X c'est plus l'infini. alors cette propriété bien sûr valable, alors reste valable lorsque x tend vers moins l'infini, حنا درتها في plus l'infini, et x tend vers a et x tend vers a plus et x tend vers a moins. اذا هذا هو القاعده ديال لي فونكسيون اللي فيهم الغاسين. اذا خصنا دو كا، اما يخرج لنا نومبر بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف او لا تخرج لنا بيان سور بلوس لانفيني. ولهذا غادي نمشيو عاوتاني نشوفوا الارقام ديالنا. كاين بزاف ديال الانواع، مثلا 74. الوغ بالنسبه لا ليميت 74 موان لانفيني، الوغ كيما كتشوفوا الفونكسيون اللي جات لداخل كتعطينا بلوس لانفيني، وهنايا عندنا اكس لتحت كتعطينا بلوس لانفيني موان لانفيني، يعني سي ان فورم انديتيرمين. اذا كيبقى الحل شنو هو؟ اون فا اوتيليزي البروف. اذا البروف غنخرج اكس برا، شنو غتبقى لي هنا؟ 9 1 على اكس sur 2 sur x au carré divisé sur x. puisque x
إلي نيجاتيف، إذا إلا كان هو ستريكتومون نيجاتيف يعني لا فالور أبسولو ديالو غتكون هي موان إكس، وهذا هو المشكل اللي كاين في هاد الحالة ديال موان لانفيني. حداو راسكم، غادي نديفيزي، غتعطيني غاسين دو نوف ان سور إكس بلوس دو سور إكس أو كاري، نوبلي با موان اللي هي موان غاسين دو تخوا. إخوان السلام عليكم، جيسبيغ أنكم تكونوا مزيان. الوغ انتظروا بارتي 7 اللي غتكون فيها بيان سور لي فونكسيون تريغونوميتريك وداكشي ديال شونجمون دو فاريابل بواحد ساعة ولا ساعتين غنلوح عليكم ان شاء الله باش نكمل معكم الدرس ديالي ليميت اليوم. بالنسبه للتلاميذ اللي غيجيو غدا بيان سور خص يكونوا عارفين هادشي وموجدين لي كيسيون ديالهم وصيفطوا الدوفوار على اساس اننا نبداو نوجدوا دابا الامتحان رقم 2. شكرا لكم والى اللقاء.